السلام عليكم. يوم جديد، وصفة جديدة. اليوم محشي الكرنب. أيا نبدأ في الوصفة. جبت الروز كنت مغليته أنايا، شوية روز زدت عليه حبيبة بصل قطعتها ولا ربيتها كيما تبغي، زيدي عليها زوج فصوص ثوم، تبغي تربيهم تبغي تدشيهم غير هكاك بالخدمة، أو زيدي عليها شوية. أنا كان ما لقيتش جبرت غير شوية قزبر في ال congélé كان باقي، انتي لا ديري معدنوس يجي خير وخير. و bien sûr درت شوية boîte thon، الا كان عندك سردينه نحي لها العظم وديريها بالسردين، مداري نديرها بالسردين تجي شابه تحفة. الكروم يتمشى مع السردين. و les épices كركم، كمون، فلفل احمر، و bien sûr السكنجبير والحبه الكحله. شوفي انا كنت مداري نديرها بالحوت سردين تخرج شابه. كروم يتمشى غاية الغاية مع الحوت. زدت انايا هنايا شوية ماجيكو دجاج، هذا غير من ما عنديش les épices تاع الدجاج راني نعوض، وحبيبه بيض باش تجينا تلمنا la farce تاعنا. خلطي دخلي كلشي في بعضه bien. شوفي والله تجربيها بالحوت ما تنسيلها بنا. انا مداري نديرها وراني مسيتها زعما ماشي وصفه جديدة ولا. زدت شوية ملح كنت نسيته، ما تكتريش بزاف، لا حسب عينك ميزانك، تعلموا تخدموا عينكم ميزانكم. وزدت شوية fromage râpé، رابيت شوية فرماج لداخل. دخلي داك ال fromage bien في العقدة في la farce تاعك. ايا وجبت fromage البيدو، هذا البيدو شوفوا ما ننصحش به والله، جبته وزعما راني غير في les gratins، كنا مداري نجيبه انا نجيبه لولادي هكا ياكلوا بالخبز ولا هكا يتقهواو به ولا ما خرجليش شباب. درت شوية هريسه، هذه هريسه حارة. ايا وشوية طوماطيش تاع côté، غير شوية ما تكتريش غير باش. ايا ودخلي كلش في بعضه bien comme il faut. هذاك كما قلت لكم هذاك الفرماج ما فيه بن جاني بنته كيما yaourt nature، يعني ماشي تاع خبز. كنت نجيب من نوعية واحدة اخرى والله كانت ما شاء الله تجيني ياكلها بالخبز. شوفي الكروم كنت درته يبخر، كنت درته بخرته في الاول، كنت درته عادي، درت كرمان حطيتها فوق النار فوق القدرة والكسكاس، ايا ودرتها تبخر. شوفي باش les feuilles خير من اللي تغليه. ايا هاني حطيت على جنب، ونجيب الصينية اللي غادي نخدم بها، نرفد بالورقة. جيبي الورقة تاعك حليها bien، جيبي la farce تاعك حطي في الداخل ولفي، شغل بوراكه وراكي تلمدي فيها، شغل بوراكه وراكي تخدمي فيها، شغل تخدميه كي البوراك. جيبي الورقة الزوجة نزيد نوريك واحد مرة. شوفي انتبهي كي يكون هكا العرق الدخلاني غليظ عبزي عليه بصبعك باش يطيب لك في الساعة في القلي ما يقعدلكش قاصح. هيا درت هذه الورقة الزوجة، شوفي ها عادي لفي لمي الجناب قبل ولمي الورقة تاعك تتساعف من داك مبخره وطريه، تساعفك كيما تحبي تلتف لك. نزيدو حبيبه واحدة اخرى باش تشوفوا bien. قلت لك جبت ورقة عبست على هذاك العرق الدخلاني، هيا باش خاطر هذاك العرق يجي شوية خشين malgré تفور bien وتكون طرية، بصح يقعد شوية خشين، هذاك اللي ليق تعبزي عليه بصبعك وتلفي. شوفي ساهل ماهل، في الساعة تكملي فوقفه، في الساعة تلفي. ها انا هذا شاطلي قلت نعاود نستعمله. ها شوفي خرجت لي هاد ال quantité داك شوية روز، بالك غرفيه روز même pas. وجبت البيض وال chapelure، درت شوية كثرت شوية حبه كحلة في البيض وشوية سكنجبير. غير باش البيض تاعي يكون عنده بنين، وشوية ملح. وفي la chapelure تاني رميت واحد شوية ملح وخلطت bien. ونبدا غمسي البوراكه تاعك تاع الكرم في البيض، ها لفيها كاع بالبيض bien، غطيها بالبيض، رفديها شوية هكا باش تستقطر نتاعك يتنحى لك البيض، وعاود رميها في ال chapelure. ما تستعمليش نفس الفرشيطات، ديري حاجة فرشيطه واحدة اخرى ولا مغرف ولا في ال chapelure، باش هكا ما يبقاش يرفد لك، يولي لك ال chapelure في البيض يخسر لك. وحطي في المقله، راكي تخدمي بالحبيبه وترمي في المقله. لفي بيض الحبة تاعك بالبيض bien، قطريها، حطيها في ال chapelure، وبمغرف واحدة اخرى ولا فرشيطه لفيها بال chapelure، هيا bien نفضيها وديريها تتقلى. يا ربي يا مولانا يا كريم، الحمد لله، اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. دائما اذكروا الله، تذكروا راكي تخدمي وتسبحي، راكي تخدمي وتذكري في ربي، باش ربي ثاني يعطينا القوة، ما نبقاوش غير في الكوزينة. الكوزينة لا كانت لتهيتي غير بالكوزينه مادام تنساي روحك. ها حطيهم في المقله تكون سخنت عادي كيما نقليو بوراك. دوك la farce راها طايبه، بيض طايب، الروز طايب، وانا نقول plutôt الروز طايب، thon طايب، ça y est الورقة تاع الكروم راها مفوره. شوفي اقلي كملي ال quantité كاع تاعك، شوفي يخرج ما شاء الله. هي الكروم هكا محشي كروم مصريين وكلشي ما يخدموش هكا، هما يديروه في la sauce، sauce tomate، ويخليوه في الاخر في الكوشة لداخل يطيب. mais انا ما يحبوش من يشرب هكا la sauce تاع طوماط، تقعد فيه ديك البنه تاع الكروم. بهذه الطريقة الحق ياكلوه ما يشبعوش. جربيها وشوفوا، جربوا ما خسرتوا والو. الكروم هذا وقته راه ياسر، شغل نديروه غير في الطعام ولا في المرقه بزاف، des fois ما يبغيوش، هكا نبدلو لهم والسلام. رانا كملنا، نكملي كاع القليه نتاعك، ال quantité كاع اللي راها عندك اللي كانت خرجتنا هي. قلنا هاد الحبيبات ويخرجوا لك ما شاء الله ما شاء الله. شوفي والله ما شاء الله، سيها وما تندميش. هيا مع السلامة والى اللقاء.